عزيز عزيز، زعما هو مريض فوضي، دير روحك مريض شغل جينا عندك نطلع عليك. الخير مراد. عادي. بعد خير مراد. نشوفكم من هنا. من بعد كل مراد بلا ماشي مليح ليك مراد، ماشي مليح لك مراد. بنت الشكولا. غير مراد ça va لاباس؟ لاباس، انا عاود دخلت في التفصيل. شوية ça va. والله. والله. واش عندك مراد؟ برد القديم. عندك intoxication؟ Intoxication. الله يجيب الشفا خويا. مراد opéré ولا pas opéré؟